لأنها مش هتقدر أبدا إنها تسيب مالك في الحالة اللي هو فيها دي أبدا. وتاني يوم راحت على البيت، وكانت نور ورشا واقفين بيتكلموا. رشا: اوعي يا نور تجيبي اي دكتور على البيت هنا وتخليه يحلل مالك مهما حصل. لو جه اي دكتور حتى لو انا مش موجودة تكوني واقفة، فاهمة؟ تمنعيه ان هو ياخد عينة دم من مالك، لان ابوه لو عرف باي حاجة ممكن يرجع من السفر في ثواني. وقتها احنا مش هنبقوا موجودين على وجه الارض، فاهمة؟ ما تقلقيش من اي حاجة، ابوه لسه رنن عليا وانا فهمته ان هو كل ده بسبب ان هو كان بيحب واحدة جدا، والواحدة دي سابته واتجوزت واحد تاني وخانته، فعشان كده هو قال ان الصدمة دي هي اللي بتعمل كده فيه، وبيحاول يساعد نفسه علشان يصحى. برافو عليكي، الفكرة دي كويسة جدا. هو كان يا اختي حبيب، فعشان كده ابوه صدق الكلام اللي انت بتقوليه ده. ايوه. وملك اول ما دخلت عليهم سكتوا هما الاتنين. رشا قالت: انت يا بنت انت واقفه هنا من امتى؟ وبقالك قد ايه وبتتصنط علينا؟ الكلام اللي انت بتقوليه ده انا لسه واصله حالا والله، ما سمعتش اي كلمه من اللي انت بتقولوه ده. هو خير، انتوا كنتم بتقولوا ايه؟ نور: ما كناش بنقول حاجه، ما تشغلش دماغك بيها. عندك الادويه بتاعت استاذ مالك على الدرج، يلا اديها له كمان ساعتين بالضبط، انت فاهمه ولا لا؟ حاضر، انا هروح دلوقتي واعمل له الاكل وهطلعه له، وهديه العلاج كمان ساعتين. بس بالله عليكي ما تقطعيش عيشي، انا والله لسه داخله، ما عملتش اي حاجه غلط، وانا من ايدك دي لايدك دي. رشا بقرف: بطلي اسلوب الشحاته بتاعتك ده، ويلا روحي على شغلك، يلا بلاش قرف. ملك راحت على المطبخ، بدأت انها تعمل في الاكل وتخلص كل حاجة، وهي واقفة بتكلم نفسها: اكيد الاتنين دول عاملين مصيبة في استاذ مالك، انا لازم اعرفها. طالما هي خايفة جدا على موضوع تحليل الدم ده، انا لازم ضروري جدا اخد عينة من دم مالك واديها للدكتور يحللها ويفحصها. بس ده انا هعمله ازاي بس؟ ملك راحت على أوضة مالك، فضلت تبص العلاج كويس جدا، وفي الآخر افتكرت الدكتور اللي كان هنا، صورت كل حاجة من العلاج واتصلت على الدكتور وبعتت له الصور دي. والدكتور قال: العلاج ده كارثة كبيرة جدا، انت متأكدة ان العلاج ده هو اللي بياخده أستاذ مالك؟ أيوة أنا متأكدة ان الأدوية دي كلها بياخدها، وأنا اللي كنت بديها له بقالي كذا يوم. فهي مالها الأدوية دي يا دكتور؟ أنا شكيت فيهم هنا، قولي في ايه؟ احنا عشان ننقذ استاذ مالك انا هكلم ابوه وهقوله على كل حاجة. لازم مالك يفضل ياخد العلاج الصح، وكمان لازم يسافر امريكا لابوه في اقرب وقت ممكن عشان خاطر يقدر يتعالج صح. العلاج اللي هم بيديهوله ده ممكن شهر او 2 بالكتير مالك يموت بسببه. لو سمحت يا دكتور، انت معاك رقم والده؟ انا معرفش اي حاجة عن رقم والده، انت لازم تتكلم معاه في اسرع وقت ممكن. فجأة دخلت رشا عليها وسمعت الكلام، وملك قالت بتوتر: خلاص يا حرباية، كل حاجة انكشفت، وعرفت ان انت كنت بتديه علاج غلط، والدكتور هيكلم ابو مالك مش هيسيبك ابدا. رشا اتعصبت وجنونها قربت منها وفضلت تضرب في ملاك بالإقلام وتتكلم: ما كنتش متوقعة ان نهايتي هتكون على ايد عيلة تافهة زيك. انا دلوقتي هموتك، هشرب من دمك بسبب اللي انت عملتيه ده. ازاي تعملي كده؟ فضلت تضرب في ملاك بقوة لغاية لما لقيت البوليس واقف قدامها هو والدكتور. الدكتور قال: انا كنت متوقع جدا ان انت هتعملي حاجة في البنت، علشان كده جيت وجبت معايا الشرطة في اسرع وقت. دلوقتي هتقضي حياتك كلها في السجن على اللي انت كنت بتعمليه في استاذ مالك. انا ما عملتش حاجة، الادوية دي ماليش علاقة بيها. لا، الادوية دي ما بياخدهاش مالك بياخد الادوية اللي انت بتوصفها له بس. انا هوريك واثبت لك ازاي ان مالك كان بياخد الادويه دي، الادويه السم دي، علشان كده ما كنتش راضيه ان انت تخليني احلل له ابدا. انا عارف ان انت كنت خايفه ان انا ممكن بمجرد لما احلله هعرف ان الادويه اللي بياخدها غلط، وكانت هتكتشف حياتك، هتنكشف قدام الكل. ملك: هو دلوقتي حضرة الضابط خدها على السجن، يا ريت ما ترحموهاش ابدا، لا هي ولا المجرمة اللي اسمها نور اللي كانت بتساعدها في كل حاجة هم السبب ان حياة استاذ مالك تبقى بالطريقة دي. الشرطة اخدت رشا واخدوا نور وحبسوهم، وهنا مالك قربت ولبست مالك، حلقت له دقنه وسرحت له شعره، وبدأت انها تتكلم معاه وتقول له: انت عارف يا مالك،
انا كمان نفسي اروح امريكا، نفسي اشوف تغيرات الجو اللي هناك. بس انا بجد زعلانة لان انت هتمشي ومش هشوفك تاني. اهم حاجة عندي ان انت ترجع وتبقى كويس، ولما ترجع تقف على رجليك وترجع مصر ابقى كلمني، حتى لو في ايدي شغل هاجي واشتغل عندكم علشان اعمل كل حاجة انت عايزها. مالك كان متابع كل حاجة بحزن شديد، ومالك اخدته ووصلته لحد المطار مع الدكتور. مالك كان بيبصلها وكأنه بيقول لها انتظريني انا راجع تاني. اما ملك فرجعت على البيت وهي بتقول المشاكل اللي بتحل على دماغنا. اول ما وصلت اتفاجئت ان امها مغمى عليها في الارض، فاخدتها بسرعه وراحت بيها على المستشفى. في يا دكتور؟ طمني على ماما حصل لها ايه؟ فجأة كده تعبت جامد، هي عندها ايه؟ هو انتي معرفتيش ان مامتك بتتعالج من السرطان وان هي في المراحل الاخيره، وللاسف مامتك تعبانه جدا وما قدرناش ان احنا ننقذ حياتها. البقاء لله يا انسه. ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ ماما كويسه، ماما مفيهاش حاجه، ماما ما كانش عندها المرض اللي انت بتقول عليه ده ابدا، ماما مفيهاش حاجه خالص. انا اسف جدا، بس الظاهر ان مامتك كانت مخبيه عليكي عشان ما تتصدميش. للاسف والدتك عندها مرض سرطان وهي بتتعالج منه بقالها فتره، بس هي تقريبا ما خدتش العلاج بقالها مده، فعشان كده حالتها اتطورت بالطريقه دي والمرض اتغلب عليها وتوفت. البقاء لله، شد حيلك. لا ما تقوليش كده، انا ماليش غير ماما بس في الدنيا دي، انا هعيش مع مين ولا اعمل ايه في حياتي؟ انا ماليش غيرها، حاول تنقذها يا دكتور، انت دكتور وبتفهم اكتر مني، قولي بس انت عايز ايه؟ علاج ايه وانا هجيبه؟ انا هجيب لها كل حاجه، انا عايزاها بس عايزاها. وحدي الله يا بنتي، وحدي الله. انا اسف، انا مقدر حالتك، بس انا لازم امشي دلوقتي. خد الجثة وادفنيها، ادفنيها في اكرام الميت دفنه. البقاء لله، شد حالك يا بنتي. ملك كانت حزينة جدا، دخلت في صدمة تقريبا، فأصبحت وحيدة عايشة في البيت لوحدها، لدرجة إنها فضلت فترة مش بتاكل ولا بتشرب ولا حتى بتشتغل. بعد مرور سنة كاملة كانت ملك قاعدة قدام البحر بتكلمه وبتقوله شفت يا بحر، الدنيا أخدت مني كل حاجة، أخدت مني أبويا وأنا صغيرة، دلوقتي أخدت أمي، بقالي سنة كاملة مش عارفة أعمل أي حاجة، أعيش حياتي ولا حد يسأل حق عني ولا حد أتكلم معاه، حتى الشغل ماليش شغل، مكنتش عارفة أكل ولا أشرب، لولا الجيران اللي عارفين حالتي كانوا بيجوا بيصروا عليا إن أنا أكل وبيجيبولي أكل من عندهم، كان زماني لحقت بيها، كان زماني مت دلوقتي. أنا دلوقتي وحيدة، ماليش حد خالص، ومعرفش حد، وحيدة. فجأة لقيت صوت جنبها بيقول لها ازاي نسيتيني بالسرعة دي؟ ده انا منسيتكيش